وهذه هي وهران يا من لا تدري. Je suis content que le festival est repris après tant d'années كان حابس وكل شيء. C'est un plaisir de jouer en Algérie, de revenir sur cette terre-là, quoi. La terre de mes ancêtres, de mes parents. نشكر ال public تاع اليوم كيما تجاوب معايا وفرح بيا، انا ثاني فرحت به، ونقول لهم شكرا شكرا شكرا. ثواني الهضرة. أنا أول مرة نحضر هذا المهرجان، كان في المستوى، وتحية الجزائر وتحية الجزائر وتحية الجزائر.